ما نحن وحدنا المرعوبين، والنظام أيضا مرعوب مننا. الإفراج لأول مرة مثل الاعتقال لأول مرة. كان يجب أن أزوره رغم أنه ترك أثرا من سياطه على ظهري. اسمي عمر إدلبي، من مدينة حمص، حامل ماجستير في القانون الدولي. اعتقلت في المرة الأولى في نهاية العام 1991 أثناء خدمتي العسكرية في كلية المدرعات بمدينة حمص. التهمة كانت التحريض على عدم انتخاب رئيس الجمهورية. الاعتقال الثاني اللي كان مدته أيضا مماثلة كانت في نهايات أيضا خدمتي الإلزامية في شهر شباط بالتحديد في العام 1994 من قبل فرع أمن سعسع. التهمة الثانية تواصل أو التخابر مع جهة أجنبية، بالتحديد كان نشطاء من منظمة التحرير الفلسطينية كان لي علاقة بهم. الصدامات الحقيقة مع النظام، المشاهدات التي كنت أشاهدها في صراع الأخوان مع النظام في الثمانينات، الاعتقالات الكثيرة التي شاهدتها بأم عيني من مدينة حمص لنشطاء سياسيين خلال فترة الثمانينات بالكامل، شكلت وعيا مبكرا لدي بأن هذا النظام نظام اعتقالات، نظام قتل، نظام إجرام. كنت أسير في الشارع باتجاه محلنا الافتتاحي صباحا، تتوقف سيارة أمنية في سوق الخياطين في مدينة حمص. يترجل من السيارة عنصران يحملان رشاشين حربيين يطلقان النار على شخص ما داخل هذا المحل. أسمع الصراخ، أذكر وكأن المشهد يحدث أمامي الآن. لا أعرف من في داخل المحل في ذلك الوقت، ولكن لاحقا عرفت أنه أحد التجار الذي صفته القوات الأمنية، واتهمت لاحقا جماعة الإخوان المسلمين بقتله. في كلية المدرعات الدورة التي كنت منخرط بها في خدمتي الإلزامية، بدايات خدمتي الإلزامية، هي أصلا لصف الضباط، وهم أصلا كلهم طلاب جامعيون. في ذلك الوقت كان القطاعات المسلحة كل عسكر يجب أن يستفتوا بنعم لحافظ الأسد بالدم. ذلك الاستفتاء بالتحديد كان مستفزا للناس بشكل مزعج. ويومها كلفت بأن أكون أنا مسؤول عن تنظيم الدخول إلى صندوق الاقتراع. وفعلا دخلت ووجدت أحد ضباط الأمن سلمني دبوس وقال لي أن هذا الدبوس من أجل الاستفتاء بالدم. فأنا سألته أنه دبوس واحد، فهو استفز من السؤال بشكل مزعج. عندما دخلنا إلى الاستراحة دار نقاش بيني وبين عدة شباب حول الحادثة بالتحديد، حادثة لماذا نستفتي بالدم، وأنه هذا مظهر همجي الحقيقة. تطور النقاش إلى أنه يجب أن نقول لا، وأنه هذا النظام لا يستحق حتى أن ننافق له. 4 أيام فقط أعتقد بعد الاستفتاء على ولاية جديدة لحافظ الأسد كانت دورية من فرع الأمن العسكري تنتظرني أمام باب قسم التدريب في كلية المدرعات. جرى ضربي بشكل عنيف جدا، وكأني زعيم مافيا. سحبوني أمام زملائي العساكر تقريبا من دون ثياب. كنت أشعر بأني عاري تماما من الأصدقاء ومن المجتمع ومن أي حماية ومن ثيابي لاحقا. أذكر أنني بمجرد أن وصلت إلى فرع الأمن العسكري
وبعد حفلة تعذيب في الاستقبال كانت في غاية القسوة والبشاعة والوحشية، وكنت لأول مرة أواجهها. واحدة من أقسى الأشياء التي يعني واجهتها بمجرد دخولي لفرع الأمن العسكري، كان يبدو أنهم يريدون إنزالي إلى القبو، فجرى يعني ركلي من على أول درجة من الدرج. الشيء الذي كان يعني يقلقني خوف شديد على والدي. بقيت على هذه الحالة في الحقيقة طوال فترة الاعتقال، لا أعرف شيء على الإطلاق، لا أعرف عن الخارج شيء. في كل وقت كان الذل حاضرا، الإذلال في كل وقت كان حاضرا. ربما كانت أكثر المرات التي عاينت فيها الذل كانت في فرع فلسطين، فرع 235 في دمشق. ممنوع رفع الرأس على الإطلاق. في فترة الاعتقال الأولى كان هناك متسع من الوقت للتعذيب. فرع المخابرات العسكرية بحمص فرع سيء للغاية، السمعة سيئة، وهو يعني أول من ارتكب القتل تحت التعذيب في فترة الثورة الحالية. كان يقوده يعني على طول الوقت مجرمون، ضباط مجرمون، بدأهم بالتأكيد أو أكثرهم شهرة في ذلك الوقت كان غازي كنعان. الفترة اللاحقة كانت يعني التعذيب كيفي، بمعنى أن على مزاج السجان، الضابط المناوب، حسب الضابط المناوب ومزاجته. في الاعتقال الأول يعني كانوا حريصين على التأكد أثناء التحقيق وأثناء جولات التعذيب، كانوا حريصين على التأكد من أن يعني مجموعتنا يعني لم تكن منظمة فعليا، لم تكن تابعة لتنظيم أو لجهة. هذا القلق الهاجس الأساسي كان لدى المحققين. كنت أشعر ببعض الارتياح أنه ما نحن وحدنا المرعوبين من النظام، والنظام أيضا مرعوب مننا. أحس فيها هستيريا بالأسئلة، يعني بيسألك 10 مرات بنفس الجلسة مين معكم؟ في المعتقل بالعموم أهم هدف للسجين أو للمعتقل أن يحتفظ بما أمكنه من حياته من أمل. لم يقل لي أحد أخطأت وحاكمناك، أخطأت وعاقبناك، لم يقل لي أحد شيئا. بلا أي سبب يدخل أحد المساعدين العناصر إلى المهجع، إلى الزنزانة: عمر إدلبي تفضل، أطلع برا، إلي ما بدنا نشوف وشك، هيك بالحرف الواحد. يعني أنا خرجت من الباب وغير مصدق إنه يعني هي خدعة، وهلأ رح يرجعوني أو رح يطلقوا علي النار من الخلف ولا شو بالضبط. كنت ماشي باتجاه الباب الخارجي لفرع الأمن العسكري وأنا غير مصدق، وعبرت الشارع وتجاوزت الشارع إلى شارع آخر وأنا بتلفت وراي إنه هلأ بيمسكوني مرة ثانية أو حدا بده يطلق علي النار. ماني مصدق. ما بعرف كيف بوصف لك الحالة. هي حالة الحقيقة تشبه قسوة الاعتقال لأول مرة، الإفراج لأول مرة مثل الاعتقال لأول مرة. قناعات كثيرة ترسخت في نفسي خلال فترة الاعتقال وبعدها. أبرز هذه القناعات أن هذا النظام يجب أن يقاوم، ويجب أن يعمل كل من يستطيع على تفكيكه، على
تغيير بنيته أو الحصول على أدوات للتخلص منه. بعد سنوات من تجربتي الأولى كنت أمارس نشاطاً معارضاً ولو كان بشكل سري، ولكنه كان نشاطاً معارضاً جذرياً حقيقياً. المنشورات التي كنا نتبادلها بين بعضنا كنشطاء سياسيين، ومنهم بالتأكيد الصديق محمد ضياء الفلسطيني الذي كان من منظمة التحرير، هي منشورات أدبيات تصدر عن الأحزاب المعارضة. كنا نعتبر هذا الفعل هو فعل مقاوم للنظام. المنشور الذي وصلني منه في ذلك الوقت هو منشور جديد كان صادر عن أو طبعة جديدة من منشور الراية الحمراء الصادرة عن حزب العمل الشيوعي في ذلك الوقت، فكنت أنسخ هذه المنشورات بخط يدي ووزعها على الأصدقاء الذين كنا نتواصل معهم. في ساعات الفجر الأولى من يوم 7 شباط فبراير من عام 1994 دخلت دورية من فرع أمن سعسع إلى القطعة التي كنت أخدم فيها، وهي السرية الرابعة دبابات في لواء تابع للفرقة الخامسة على جبهة الجولان. كنت رئيس حرس في ذلك الوقت، ودخلوا لعندي وطلبوا مني أن أسلمهم أو أدلهم على صف ضابط اسمه عمر إدلبي. غاية الاستسلام قلت له أنا عمر إدلبي. يعني لحظات بدأ الضرب بشكل كانوا يتعاملون في غاية الاحترام عندما كانوا يسألونني عني، وفجأة انقلبوا إلى وحوش. بعد جولة من الضرب الشديد والسريع والخاطف، وجرى نقلي بسيارة إلى فرع أمن سعسع. كنت أحاول جدياً أن أقارن بين المنطقتين، لأنني كنت أعلم أنني ذاهب إلى فرع يختص أصلاً بأمن الجبهة، فأشعر بأن الإساءات ستكون على شاكلة خائن وعلى شاكلة عميل. الاعتقال بفرع أمن سعسع طول الوقت هو بيتهمني أنه أنا عميل لإسرائيل، لأنه أنا على علاقة مع شخص في منظمة التحرير الفلسطينية بحركة فتح، وبيتهمني أنه هي عمال لإسرائيل، وأنه أنا على الجبهة، وأنه أنا عم أقدم له معلومات. بنفس الوقت بيقول لي نحن مسكنا عندك منشورات، أوراق، وثائق بتقول إنه أنت عم تتعامل مع فتح، وإنه أنت عم تتلقى أموال منهم. نحن بصراحة كسوريين ما تبلورت عنا هوية سورية بمقدار ما تبلورت عنا هوية قومية عربية. نحن حتى اسمنا وقت اللي نتعرف فيه عربي سوري. الاتهام هو العمالة مع إسرائيل. أعتقد أنه لازم يكون القضية الوطنية، قضية الحريات بالوطن السوري، هي الأرضية المناسبة للانطلاق إلى تحرير الأراضي المحتلة سواء بالجولان أو بفلسطين المحتلة. وبعدين بقى بيصير في مرحلة أخرى من الاعتقال، هي فترة التعذيب الأقل البدني، ولكن التعذيب النفسي المرعب.
اختبرت لفترة طويلة معاناة البقاء في زنزانة منفردة، مكان ضيق جدا، يعني طوله يا دوب على طول جسمي. من ضمن هاي المساحة كلها في تواليت. السمع هو الوسيلة الوحيدة اللي تعرفي شو في برا. طرقات أحذية المجندين، العناصر بفرع الأمن على الدرج وهن طالعين وهن نازلين، الإزعاج الدائم، كل ما استلمت نوبة بينزلوا بيضربوا على الأبواب بشكل مرعب. الأصوات أصوات تعذيب، هذا مستوى آخر من التعامل مع الصوت. كان في شاب بذكر من كفر سجنة من إدلب، بيغني بشكل كتير حلو لصباح فخري. من الأصوات كمان اللي كنا نراقبها كتير وننتظر تجي، هي صوت أبو عادل. يحاول طيلة الوقت أن يقنعنا أنه جلاد، يحاول بين فينا والأخرى أن يسألني، يقول لي: أستحلفك بالله أنت عن جد مخبر للإسرائيليين، عميل للإسرائيليين؟ وكان يسألني وهو غير مصدق. هذا الشخص التقيته في العام 1999، بحثت عنه كثيرا، كان يجب أن أزوره، رغم أنه يعني ترك أثرا من سياطه على ظهري في فترة من الفترات، ولكنه في الحقيقة كان إنسانا لم يكن لدي تصورات عن شكل اللقاء. كنت أتساءل: هل أسلم عليه باليد؟ هل أعانقه؟ كيف هو سيستقبل هذا اللقاء ويتعامل مع هذا اللقاء؟ بالمناسبة يعني وقفت على الباب أتحدث مع زوجته وهو يعني متواري خلف الباب، لا يريد ربما أن يشاهدني. أمضيت بضع دقائق أقنع زوجته وهو يسمع أنني لا أبحث عن انتقام ولا أبحث عن لومه وعتابه، فقط أريد أن ألتقي هذا الرجل، أشكره على بعض المواقف الإنسانية المحترمة التي تعامل بها معي في فترة كانت قاسية جدا للغاية. ربما الأسئلة التي كان يوجهها لي مشككا بهذه التهمة كانت تعيد التوازن إلى نفسي في المعتقل، لذلك أحببت أن ألتقيه. بقي لفترة لا ينظر إلي على الإطلاق، كان مطأطئ الرأس طيلة الوقت، أرفع رأسه بيدي. لا أعرف إن كان في ذلك الوقت يبكي مثلي الآن، ولكن أعتقد أن في المعتقل في السجون هناك الكثير من أبو عادل والكثير من القتلة الآخرين. لذلك أنا يعني أشدد دائما على ضرورة المحاسبة، لأنهم شوهوا الكثير من أبو عادل.
أنا خرجت من هذا المعتقل الرديء والسيء والمقيت لأجد أنني جزء من عمري سنة كاملة بلا أي داعي ولا بلا أي مفاعيل، وكأنها وقت مستقطع. الحراك المعارض بسوريا ما بعد اغتيال الحريري بالتحديد شكل علامة فارقة الحقيقة بتاريخ الحركة السورية المعارضة، الحركة السياسية السورية. وكان أبرز هاي الأنشطة إعلان دمشق للتغيير الديمقراطي كتشكيل إطار سياسي للمعارضة، وأيضا كان من أبرز ملامح هاي التجربة الجديدة في ظل حكم بشار الأسد اللي انقلب على كل وعود الإصلاحية. كانت تجربة إعلان دمشق بيروت بيروت دمشق، كان أول تدخل جدي للمعارضة بملف العلاقات الخارجية للدولة السورية. يعني طول الوقت المعارضة السورية بتحكي عن أسلوب تعامل النظام معها، القمع الداخلي، منع الحياة السياسية، عدم تداول السلطة، ولكن أنت تدخل المعارضة في شأن خارجي حساس وخطير مثل موضوع المسألة السورية اللبنانية أو العلاقة السورية اللبنانية كانت سابقة، ولذلك جنون النظام مع نشر هذا الإعلان. مع بداية التحرك في تونس، مع الأيام الأولى للثورة في تونس، بدأت قناعتي تهتز بأنه هذا المجتمع غير قابل للثورة. بدأت أشعر أنه ممكن أن تكون هناك نشاط. كنا نخطط وكنا نشتغل وكنا يعني نعمل نشاط حقيقي تحضيري، ولكن ما كان تصورنا أنه هي ثورة. كنت أعتقد أنها ستحتفظ بنسق نخبوي لفترة طويلة. العشرات اللي خرجوا في مظاهرة 15 آذار، العشرات فقط، خلوني أبكي طول اليوم. فما بالك بعشرات الآلاف أو مئات الآلاف. أنا لحد هذه اللحظة ماني مصدق إنه هاي الثورة خرجت بهاي الشكل، بهاي الشمولية والعمومية، بهذا الاتساع، بهاي الاستمرارية. بالغربة ما في شيء إلك، ما في شيء أنا بيعنيني بالغربة أبداً، ولا في شيء طيب، ولا في شيء حلو، ولا في رائحة جميلة أبداً. بتمنى استطيع أرمم نفسي. أنا تعبت كتير، وكل سوري تعب. وقت اللي طلعت كانت آخر يعني منطقة سورية قطعتها كانت هي تلكلخ. فأنا جمعت من شجرات الياسمين اللي على الطريق قبل ما تقطع النهر باتجاه دير عمار كم حبة ياسمين وحطيتهم بقلب العلبة، وضعتها بمنطقة محددة على أمل بيوم من الأيام أرجع شيلها. بدي كل سوري ومنهم أولادي يعيشوا بحرية وما يتعرضوا أبداً لإهانة أو ذل أو اعتقال أو إيذاء لأنهم بيحبوا بلدهم.